شكرا للزميل العزيز والاعلامي الكبير الكابتن سيف زاهر، وبرحب بكل مشاهدي اون تايم سبورتس في كل مكان. مجددا ما زلنا متواجدين في بيترو سبورت عقب انتهاء مباراه نادي الزمالك ونادي ام بي بفوز نادي الزمالك. بيسعدني ويشرفني هذه المره ان يكون معي مستر باتريس كارتيرون المدير الفني لنادي الزمالك. مستر باتريس ويلكم اون تايم سبورتس. طبعا احنا بنبارك له. مستر كارتيرون عامل حاله جوه نادي الزمالك، الراجل مثبت التشكيل، حافظ اللعيبه واللعيبه حفظته، يعني خلاص بقى متمكن بشكل كبير جدا، بيتعامل نفسيا بشكل اكثر من رائع مع اللعيبه، وده اللي انعكس على اداء نادي الزمالك وايضا على اوضه اللبس جوه نادي الزمالك. وبدايه الدوري النهارده بفوز مهم ليه، وايضا الفوز في البطوله الافريقيه. Oui, la Champions League, c'était une question de vie ou de mort pour nous parce que c'était inconcevable de ne pas se qualifier pour la phase de poule. Ça, c'est la première des choses. Ensuite, on est champion en titre, on a un titre à défendre. Le niveau de la Ligue cette année va être assez exceptionnel, vu les arrivées des deux promus, vu le niveau de toutes les équipes qui se sont renforcées. Donc, il va falloir être présent sur tous les fronts. C'est pour ça que je suis content qu'on ait un potentiel sans doute supérieur cette saison que la saison passée. طبعا بالنسبه لماتش افريقيا موضوع حياه وموت، ما ينفعش ما نبقاش موجودين في دور المجموعات. وبالنسبه للدوري احنا بادئين بقوه، احنا عندنا يعني لقب بندافع عنه. فرقتنا السنه دي عندنا حلول اكتر من السنه اللي فاتت عشان نقدر ننافس على كل البطولات. محتاجين اللعيبه اللي موجوده معانا كلها. الدوري السنه دي هيكون صعب. شوف الفرق اللي موجوده، خصوصا الفرق اللي لسه صاعده كمان فرق قويه، الفرق يعني الفرق المستوى عالي كتر في الفرقه كتر في الدوري، وكل ماتش هيبقى اصعب من اللي قبل. طيب، هو دلوقتي مستر كارتيرون بيقول ان هو عنده حلول عديده رغم ان فتره القيد او القيد بالنسبه لنادي الزمالك اتقفل، فهو شايف الموضوع دوت ميزه ولا عيب؟ وشايف ان هو لما يثبت التشكيل ويبقى عنده مجموعه معينه، ولا لما يكون عنده فرايتيز او اوبشنز اكتر ده هيديله اريحيه في حاله الاصابات والنفس الطويل، ان هو بينافس طبعا على دوري ابطال افريقيا وايضا بينافس على بطوله الدوري. فده بس ردا على الجمله اللي هو قالها يفسر لنا الموضوع. Ah, vous savez, il y a des grands clubs qui ont vécu des périodes difficiles, comme Chelsea, qui a également subi un FIFA ban de la même façon que c'est arrivé aux Zamalek. Simplement, ça doit nous donner la motivation de faire progresser tous les joueurs qu'on a dans l'effectif. Et on a du talent, je veux dire. On l'a vu aujourd'hui au niveau offensif, on a des joueurs capables de faire la différence. Donc, plus important, c'était d'assainir les choses au niveau financier, au niveau du club. Et le FIFA ban, quelque part, nous aide par rapport à ça. يعني وقف القيد ده حصل لفرق كبيره في العالم، حصل لتشيلسي، فيها فرق كتيره بتعدي باوقات صعبه زي كده، بس احنا الحمد لله الفرقه فيها مواهب كتيره وحلول كتيره هجوميه زي ما شفتوا النهارده. ده كمان هيساعد اكتر ان احنا نطور من اللعيبه اللي موجوده معانا ونشتغل على المجموعه اللي موجوده معانا اكتر. طيب، مستر باتريس كارتيرون بقى شايف الفترة اللي جاية ازاي مع نادي الزمالك، خصوصا ان خلاص يعني هو حب جمهور نادي الزمالك وجمهور الزمالك حبه وبيحظى بدعم كبير جدا. وايضا عايز اساله على منصب مدير الكرة والمدرب العام، هل هيتم فيه تدعيم ولا هو مبسوط بالجهاز الحالي دلوقتي ومش عايز يكون فيه اي تدعيمات اخرى سواء من مدير كرة او مدير رياضي ومدرب عام؟ Déjà, depuis le début du mois, je suis officiellement manager du club. Donc, on va dire, avec la relation exceptionnelle que j'ai avec le président Hussein Labib, c'est ma responsabilité de gérer beaucoup de choses. Un manager, un peu comme un manager à l'anglaise, j'ai envie de dire. Donc, ça permet d'avoir un contact direct avec quelqu'un d'une grande intelligence et très fort en management qui comprend le haut niveau, et donc on a une relation formidable. Mais c'est pour ça que je me demande pourquoi on parle toujours de ramener des personnes. Le staff aujourd'hui travaille de manière remarquable, donc à l'heure où je vous parle, il n'y a pas de raison de tout bouleverser. هو دلوقتي من بدايه الموسم ده وهو مانجر للنادي، مش بس هيد كوتش. فمانجر هو دايركت كونتاكت مع كابتن حسين لبيب، بيقول ان هو راجل يعني بيفهم جدا في الاداره، وراجل على مستوى عالي جدا من الاداره، ومديله كل الصلاحيات لاداره الفرقه. فهو مش شايف ليه الناس كل شويه تقعد تقول ان احنا محتاجين حد معاه. هو مانجر اوريدي بيدير كل حاجه والدنيا ماشيه كويس. بيقول كمان ان الجهاز شغال معاه على اعلى مستوى وهو مش محتاج حد. Just delivering you some feedbacks of people who support Zamalek. عايز اروح لجزئيه تانية وجزئيه اخيره last question for you. بالنسبه لموضوع ان نادي الزمالك بيمر بمرحله كويسه جدا، عايش
ازهى فتراته. فمعظم الناس شايفه ان في الاجهزيه على الورقه والقلم بالنسبه لبطوله دوري ابطال افريقيا، معظم المحللين والخبراء والصحفيين بيتوقعوا وجود الاهلي والزمالك في النهائي للمره الثانيه خلال سنتين. فهو شايفها ازاي مواجهه طبعا نادي الاهلي مره اخرى في نهائي دوري ابطال افريقيا، وهل هو فعلا بيتنبأ بده؟ Ouais, ce serait quelque chose de formidable et d'exceptionnel. Je serais très content que ça arrive, qu'on puisse, que tout le football égyptien soit mis en valeur avec une finale 100% égyptienne. Maintenant, vous savez, les saisons sont longues, c'est très difficile de parler aujourd'hui. Il y a de nombreux mois devant nous avec tous les impératifs. Donc, je pense qu'il faut rester dans l'humilité. Vous savez déjà, on a des matchs difficiles en championnat. On va tous les aborder très sérieusement et puis on aura le temps ensuite de penser à la Champions League. طبعا لو الماتش ده حصل في النهائي، يعني في نهائي افريقيا، هيبقى ماتش ممتع جدا وماتش قوي جدا. بس احنا لسه بدري قوي على الكلام ده. احنا لازم نبقى متواضعين وناخد خطوه بخطوه وماتش بماتش. في ماتشات قويه جدا في الشامبيونز ليج، ماتشات قويه جدا في الدوري. ناخد كل ماتش على محمل الجديه، ولسه بدري قوي على النقطه دي. بنحييه على الاداء وعلى النتيجه وعلى الشكل المتميز اللي ظهر بيه في الفتره الاخيره. always elegant coach. Thank you so much. شكرا. شكرا. إذا مشاهدي اون تايم سبورتس في كل مكان، ده كان لقائي مع مستر باتريس كارتيرون المدير الفني لنادي الزمالك، واللي جاوب على العديد من التساؤلات اللي كان بيسالها الشارع الرياضي الزملكاوي. تعود الكلمه مره اخرى للزميل العزيز والاعلامي الكبير الكابتن سيف زاهر. تفضل يا كابتن سيف، اليك الكلمه.